بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تقرير الارتحال لهذا الشهر: 5 أميال وربع الميل ارتحال لنقطة الشمال المغناطيسي للأرض باتجاه ثابت وواحد. الربع الأول من السنة القادمة سنصل لنقطة الانزلاق السريع 68 ميلا يفصلنا عن تلك النقطة تقريبا، وهناك قراءة أخرى لا تبعد عن تلك المقادير بالزمان والمكان إلا القليل. أيها الأكارم، إن هذه السنة كما قلنا سابقا سنة مفصلية في تاريخ الأرض المعاصر، وستختصر القرون والعقود الماضية لتبدأ الأرض مرحلة جديدة. ومن يظن أن الموعد أعلاه هو تاريخ وصول الكوكب ذو الذنب فهو مخطئ تماما. إن نهاية الارتحال الكهرومغناطيسي للأرض هو مقدمة لبدء الارتحال الجغرافي، وفي حينه ستبدأ الخطوط العرضية للأرض بالتحرك والتفاوت الثقلي والانزياح بالتدريج حتى نصل لذروة الارتحال الجغرافي عند ساعة الحضيض الأعظمي. هذا التدريج ممكن أن يستغرق مدة من الزمن لا يعلمها إلا الله سبحانه، لكنها حتما لا تكون طويلة أبدا. قد يأخذ في بالكم سنين، لكني أقول لكم سنين قليلة فقط كأقصى تقدير. لقد قلت لا يمكن التنبؤ بحركة هذا المبعوث الإلهي لمتر واحد، وفصل القول تخطي مدار المشتري، وكفى من البعض تحديدا لموعد الوصول زائرنا الثقيل في الثلث الأوسط ما بين مداري زحل والمشتري، يقف أحيانا يسير أحيانا أخرى. زيادة الارتحال يعني زيادة في تسارعه، ونقصان الارتحال يعني نقصان في تسارعه. لاحظوا ما يجري حولكم: مناخ شاد، احترار عام، فيضانات، براكن، زلازل. يقول الكثير أن كل تلك الظواهر طبيعية. حسنا، فهل بركان هونغا البحري الذي هز المحيط الهادي وجعل أمواج المد تمتد لأقاصي المحيط طبيعي؟ هل تزايد الزلازل وامتدادها خاصة في حوض المتوسط طبيعي؟ النفوق الكائنات الحية وانتحارها بشكل جماعي وكبير أيضا طبيعي، وغيرها الكثير من الدلائل. من لم يصدق بتلك الأمور الآن سيصطدم بالحقيقة المرة التي طالما أنكرها. فالملح ليس موجود بحروفه، ولا يرى بوعاء من ماء البحر، في وعاء من ماء البحر، بل هو في ذات ذلك الماء ومنحل فيه. فعندما يجف الماء سيظهر ما خفي بداخله ويترأصب بقعره. أيها السادة، لقد دخلنا في شهور الإخفاء من الآن حتى نهاية شهر 5 كما شرحنا سابقا، وهذه السنة غير السنين السابقة. لقد اعتدنا أن تبدأ شهور الإخفاء في نهاية شهر 12 لنهاية شهر 4، لكن مع الاقتراب الكتلي وتقدم الكائن الزائر نحو الشمس اختلفت الزاوية المدارية قليلا، وتقدم زمن النسق المداري الواحد لأبعاد ذروة، وها نحن فيه الآن. وبالتالي تقدمت شهور الإخفاء، وعليه فإن الرصد التلسكوبي الآن مستحيل، وسنكتفي بالمراقبة عبر الأقمار الاصطناعية وعبر الوقائع على الأرض. وتذكروا تحقق الشرطين المتلازمين. كل سنة اعتاد الكثير من المضللين أن ينشروا صور الانعكاس الوهمي للشمس عبر عدسة الهواتف المفلترة، أو أن ينشروا أكاذيبهم المعروفة من تخطي مدار المشتري أو من رؤيته بعد شهور الإخفاء. إنها فرصة سانحة لهم لكسب الشهرة والضحك على عقول السذج والبسطاء من الناس.
فلا تقعوا في شباكهم ولا تنساقوا وراء زيفهم، فالفلك ليس لعبة أطفال. فكيف لهم أن يتنبأوا بجرم يتحدى قوانين الفيزياء الفلكي؟ أيها الأكارم، إني أعزز بين كل حين وآخر صورة لبوصلة رقمية ليرى الجميع مدى الانحراف الحاصل لقطب الأرض، وهو يزداد أكثر، وعواقبه وخيمة بكافة الأصعدة. أقله اضطراب الملاحة في البر والبحر والجو، مع موت المخلوقات المهاجرة وضياعها وما أكثره. تذبذب محور الأرض الدوراني نتيجة زيادة الكبح والإعاقة الحركية له بشكل مباشر، وهو ما يولد اختزان طاقي متزايد. انزياح قاري عنيف وبركان حونكا البحري دليل مصغر لذلك. تصوروا لو كان هذا البركان بالقرب من منطقتنا العربية، أو بالقرب من مناطق مأهولة ومنخفضة عن سطح البحر، فماذا كان سيحدث؟ لدينا حوالي 3.5 ملايين بركان عبر العالم ستطور دفعة واحدة عند اقتراب موعد الوصول. فمن ينتظر حربا عالمية ثالثة فإني أقول له الحرب المقبلة ليست صنيعة البشر، بل من صنع قادر مقتدر. ولا تنتظروا حربا على الأرض، بل انتظروها من السماء، يوم تأتي السماء بدخان مبين. عندما تهدد الدول الكبرى بعضها البعض، فهذا مجرد عرض واستعراض للعضلات فقط. يلهون شعوب الأرض بمسرحياتهم ومتحوراتهم وأمراضهم التي ينشرونها وهم تحت الطاولة أصحابا وأحباب، والله من ورائهم محيط. فلنتريث ولننظر بحكمة لوعد الله الحق، ولنتأمل معنى الأرض ذات الصدع والسماء ذات الرجع، فهذا يكفي لمزدجر ذي حجر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.